اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. فدرسنا النهارده هشرح معاكم طريقه عمل مفرش مستدير زي ما احنا شايفين على شكل القلوب. مفرش جميل جدا وشيك وسهل وبسيط لكل المبتدئات، ما فيهوش اي تفاصيل زي ما احنا شايفين، وهنشوف دلوقتي طريقته. زي ما احنا شايفين انا اشتغلته بخيط النول او خيط المكرميه، وقصدت ان احنا نعمله كمفرش وكقاعده طبعا للاطباق السخنه او للكوبايات. جميل جدا وعملي زي ما انتم شايفين السماكه بتاعته قد ايه. بنشتغله طبعا باي سمك من المكرميه، يعني انا اشتغلت دوت الصغير دوت بخيط اللي هو بيكون متوسط السمك في خيط المكرميه، ودوت كان خيط سميك شويه. يعني ممكن نشتغله باي خيط موجود عندنا، وكمان ممكن نشتغله بالاصواف او بالاقطان، بس طبعا هيكون ارق من الخيط المكرميه. طبعا هستخدم الولاعة زي ما انتم عارفين، لان احنا في خيط المكرمية او في خيط النور الفرنساوي عشان هم خيوط مصنوعة من البلاستيك، فبالتالي لازم اقفلها بالنار عشان ما تفكش مني. هستخدم ابرة رقم 4.5 ملي، وطبعا المقص بتاعنا، ودي الخيوط بتاعتنا زي ما انتم شايفين. دي سمك الخيط اللي هنشتغل بيه النهارده، وده طبعا ارفع كمان من اللون الاخضر دوت. لكل نوع فيهم ليه سمك معين. هنقص طبعا بداية الخيط، وزي ما احنا شايفين طالما قصينا من الخيط لازم نقفله على طول بالنار عشان خاطر ما يفكش مننا. بسم الله. اول حاجة هنبدأ نعملها، هعمل عقدة وهشتغل 4 سلسلة، 1 2 3 4. هقفلهم بمنزلقة في اول سلسلة انا ارتفعتها، غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. بعد كده هشتغل 5 سلسلة ارتفاع 3 من الثلاث سلاسل ارتفاع غرزة العمود بلفة، والسلسلتين التانيين المسافة ما بين كل عمود والعمود اللي بعده 1 2 3 4 5. زي ما اتفقنا اول 3 سلاسل هنعتبرهم ارتفاع العمود، والسلسلتين التانيين هما المسافة ما بين كل عمود والتاني. هعمل كمان 5 عمود بلفة ما بين كل واحد فيهم سلسلتين، بحيث يكون معايا المجموع النهائي 6 عمود بلفة ما بينهم سلسلتين، ما بين كل عمود فيهم سلسلتين. كده 2 و2 سلسلة، 1 2. تاني في نفس الدايرة بتاعتي دايرة عمود 3 اهو، وسلسلتين رقم 4، سلسلتين 5، سلسلتين 6. كده عملنا 1 2 3 4 5 6. هنعمل سلسلتين 1 2، وهروح لتالت سلسلة انا ارتفعت بيها وهقفل بغرزة منزلقة. زي ما انتم شايفين المفرش بتاعنا، بنطلع من فوق العمود بنشتغل 3 أعمدة وبعد كده 3 سلاسل. هنشوف دلوقتي من نفس المكان اللي انا واقفة فيه فوق العمود اهو، هرتفع 3 سلاسل 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود بلف موجود معايا فوق العمود دوت، اول مجموعة معايا. هنشتغل كمان 2 في نفس الفراغ نفس المكان، 1 2، بحيث ان دلوقتي بقى معايا دلوقتي 3 عمود بلفة. كنت تحت بشتغل 2 سلسلة، دلوقتي هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، وهنروح للعمود اللي بعده الحلقة اللي فوق العمود على طول، واشتغل فيها 3 عمود بلف، 1 في نفس الفراغ تاني، 2
تاني 3 و3 سلسلة، 1 2 3. وهروح للعمود اللي بعده اشتغل فوقيه 3 عمود بلفة، 1 2 3. وهكذا هكمل 3 سلسلة وفوق كل عمود منهم 3 عمود بلفة. هكمل السطر وهرجع لكم. كده خلاص خلصنا السطر بتاعنا وعملت كمان 3 سلاسل. هروح لثالث سلسلة انا ارتفعت بيها في اول عمود وهقفل بغرزة منزلقة. في السطر اللي جاي المفروض ان انا بشتغل تزايد فوق اول عمود، يعني هشتغل فيه مرتين، وبعد كده تزايد في اخر عمود يعني هشتغل فيه مرتين، يعني هيبقى معايا 2 عمود على اول واحد، والعمود اللي بعده هيبقى واحد بس، والعمود اللي بعده هيبقى 2، يبقى معانا 5 بعد ما كان معانا 3. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهنعتبرها طبعا اول عمود بلفة موجود معايا في المجموعة دي. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هدخل واشتغل كمان عمود بلفة، يبقى كده اشتغلت على اول عمود مرتين، واللي بعده هشتغل عليه مرة واحدة بس، هعمل عليه عمود بلفة واحد بس، والعمود الثالث هنعمل عليه تزايد يعني هشتغل فيه مرتين، 1 2. الشكل دوت بعد ما كان معايا 3 عمود بلفة في السطر اللي فات، دلوقتي بقى معايا 5 عمود بلفة، بحيث ان احنا عملنا تزايد في اول عمود وعملنا تزايد في اخر عمود. تاني هعمل 3 سلسلة، 1 2 3، ونروح للمجموعة اللي بعدها هنكرر نفس المسألة. فوق اول عمود هشتغل مرتين، وفوق اخر عمود هشتغل مرتين، واللي في النص هشتغله مرة واحدة بس، 1 2، واللي بعده مرة واحدة، 1، والعمود اللي بعده هشتغل مرتين، 1 2. هكمل بعد كده بنفس الطريقة 3 سلسلة و5 عمود بلفة، بحيث ان احنا عملنا تزايد في اول عمود وعملنا تزايد في اخر عمود، بقى العدد معانا 5 عمود بلفة. هكمل لغاية اخر السطر وهرجع كده. خلاص انا خلصت السطر بتاعي وعملت كمان 3 سلسلة، هقفلهم بمنزلقة في ثالث سلسلة انا ارتفعت بيها في اول عمود عندي. السطر اللي بعده هيبقى بنفس الطريقة، هنرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلفة موجود معايا في المجموعة هنا. بردك هعمل تزايد فوق اول عمود وهعمل تزايد فوق اخر عمود، والاعمدة اللي في النص هشتغل فيها مرة واحدة بس. طبعا ده اول عمود واحنا معانا هنا عمود فوقيه، يبقى كمان هنشتغل في نفس الفراغ عمود كمان، كده 2. بعد كده العمود اللي وراه هنشتغل فيه مرة واحدة، ادي 1، واللي بعده 1، واللي بعده 1، واخر عمود هنعمل فوقيه تزايد يعني هشتغل فوقيه مرتين، 1 2. بحيث كان معايا 5 عمود بلفة، في السطر ده هيكون معايا 7 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7، وبعد كل مجموعة هنشتغل 3 سلسلة، 1 2 3. هروح للمجموعة اللي بعده وهنشتغل طبعا تزايد فوق اول عمود، تزايد فوق اخر عمود، وفي الاعمدة اللي في النص نشتغل فوقيها مرة واحدة بس، دي 1 2، واللي بعده 1، واللي بعده 1، واللي بعده 1، واللي بعده مرتين، 1 2، وهكذا 3 سلسلة، 7 عمود بلفة. والعدد هيجي معانا 7 ليه؟ لان احنا بنعمل تزايد فوق اول واحد وتزايد فوق اخر واحد، يعني بنزود 2 عمود بلفة على المجموعة بتاعتنا. هكمل لغاية اخر السطر وهرجع لكم. بكده خلاص خلصنا السطر بتاعنا، زي ما احنا شايفين بيكون ده الشكل بتاعنا.
هنقفل طبعا زي ما احنا متعودين بمنزلقة في تالت سلسلة احنا عاملينها في اول عمود او ارتفعنا بيها. في المرحلة دي هنبدأ نعمل الاطار الاخير من القلب بتاعنا زي ما احنا شايفينه كده. هرتفع سلسلتين، 1 2، وهبدأ اشتغل على الاعمدة اللي قدامي بس مش هشتغل العمود لاخره. يعني هلف الخيط على الابرة بالشكل دوت، وهاخد اول عمود بالشكل ده، هخرج بس حلقتين من على الابرة وهخلي الحلقة التالتة موجودة معايا، مش هكمل العمود لاخره، يعني هشتغل نص العمود بس. تاني اللي بعده ده تاني واحد هنشتغل نصه، بقى معايا كمان الحلقة التانية بتاعته. هلف الخيط واخرج من الثلاث حلقات بالشكل ده، هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وهروح للعمود اللي بعده على طول ادخل واعمل غرزة منزلقة بالشكل ده. تاني نكرر 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح للثلاث اعمدة اشتغلهم بس نص، يعني هدخل في العمود واشتغل نصه، اخرج حلقتين واخلي الحلقة معايا على الابرة كده 2، اخرج حلقتين واخلي الحلقة على الابرة كده رقم 3، اخرج منه حلقتين ونخلي الحلقة الثالثة على الابرة. وبعد كده الف الخيط واخرج من الاربع حلقات الحلقة اللي كانت موجودة اساسا على الابرة والثلاث اعمدة اللي احنا اشتغلنا نصهم. وبعد كده هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، هروح للسلسلة اللي في النص رقم 2 من الثلاثة الفراغ اللي تحت، هدخل واعمل غرزة منزلقة في تاني سلسلة بالشكل ده زي ما احنا شايفين بنكون شكل القلب بتاعنا. تاني هكرر، هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهشتغل 3 اعمدة. انا اشتغلت الاعمدة اللي هنا اشتغلت 2 بس، لان انا ارتفعت من فوق اول واحد، فبالتالي هو التالت معايا. لكن بعد كده المجموعات اللي جاية هنشتغل 3 سلسلة ونروح نشتغل 3 عمود ونقفل في الرابع، وبعد كده نشتغل 3 عمود. هلف الخيط على الابرة وهدخل فوق اول عمود زي ما احنا شايفين، هشتغل نصه، يعني هخرج حلقتين بس واخلي الحلقة معايا على الابرة الثالثة. تاني اللي بعده ادي رقم 2، هنخرج حلقتين ونخلي الحلقة معانا على الابرة رقم 3، نخرج منه حلقتين ونخلي حلقة على الابرة. دايما هيبقى معايا 4 حلقات موجودين على الابرة، الحلقة بتاعة السلاسل والثلاث اعمدة اللي احنا اشتغلنا نصهم. لف الخيط واخرج من الاربع حلقات. بعد كده هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح للعمود رقم 4 وهشتغل فوق منه منزلقة بالشكل ده. تاني 3 سلسلة، 1 2 3، دلوقتي قصادي 3 اعمود بلفة هشتغل نصهم، هدخل واشتغل نص، ادي 1 2، وبخلي الحلقة بتاعته تالت. معانا 4 حلقات نخرج منهم كلهم ونشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، هنروح للسلسلة رقم 2 في الفراغ هشتغل فوقيها غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين كده. كونا شكل القلب بتاعنا. تاني هكرر معاكم المسألة دي، 3 سلسلة، 1 2 3، نلف الخيط على الإبرة ونشتغل 3 أعمدة نصهم بس، ادي 1 نشتغل نصه، رقم 2 ناخد نصه، رقم 3 هنشتغل نصه، بقى معانا 4 حلقات نلف الخيط ونخرج منهم، و3 سلسلة، 1 2 3، واروح للعمود رقم 4 واشتغل غرزة منزلقة، وهكذا هكمل طبعا لغاية ما اوصل لنهاية السطر وهرجع لكم. كده خلاص وصلت لنهاية السطر. ناخد بالنا دلوقتي في المرحلة دي عملت ال3 سلاسل كمان، هقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة في الفراغ اللي تحت زي ما احنا شايفين، وهرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. وطبعا ده بداية السطر بتاعي، احنا ارتفعنا سلسلتين في تاني سلسلة
هقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده عشان ابقى كملت القلب بتاعي والنص دايرة دي. بعد كده اقص الخيط ودايما نقفل دايما طرف الخيط على طول بالولاعة بحيث ان هو ما يفكش مننا. وبعد كده هشد الخيط بالشكل ده وهسحبه اخفيه طبعا الطرف بتاعه تحت السلاسل والغرز بتاعتي. والطرف بتاعه بثبته طبعا في الحرف كده بالشكل ده. بيكون شكل المفرش بتاعنا مفرش جميل جدا، وزي ما انتم شايفين كمان الخامة بتاعة الخيط بتكون قوية وهتستحمل على فكرة كمان معانا درجة حرارة الأطباق، مش هيجراله أي حاجة. وبخلاف كمان ان النوعية دي من الخيوط بتستحمل كمان الغسيل، يعني ممكن تحطيها في الغسالة بشكل طبيعي مش هيضرها أي شيء، لا اللون هيروح ولا هي هتتأثر ولا هيجرالها أي حاجة، بالعكس جميلة جدا. منها مفرش جميل. ممكن كمان لو حابين تطرزوه وتخيطوا عليه فصوص او خرز او لولي هيبقى شكله كمان جميل جدا. زي ما انتم شايفين فكرة بسيطة جدا والخيوط كمان متوفرة وسهلة. ودي كانت فكرتنا النهاردة، فكرة مفرش القلوب، فكرة سهلة وسريعة لكل المبتدئات ما فيهاش اي تفاصيل. اتمنى النهاردة ان الفيديو ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني الفيديو جديد من وي.